بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين في كل زمان وكل حين. مساء الفل والسعادة على كل محبي أبو الكباتن في كل مكان. من فضلكم نشترك في القناة ونفعل الجرس ونشير أي لايف، واللايك الله يرضيكم ويرضى عليكم. هنتكلم بسرعة عن كام حاجة كده. أولا بنبارك لنادي الأهلي ال11 عالميا بين النوادي. الفيفا عملت تصنيف الأهلي رقم 11 بالنسبة للنوادي، تصنيف عالمي. ألف مبروك للنادي العظيم، أعظم نادي في الكون. مشرفنا دايما دايما، مشرفنا في كل مكان، في المحافل الدولية والمحلية والإفريقية والإقليمية، وزي ما أنت عايز تقول قول. نروح فين بقى؟ للمباراة اللي انتهت من لحظات أو من ساعة. مباراة إبراهيم نور الدين. مباراة إبراهيم نور الدين، سموحة والزمالك، نادي زناطير البلد. إن كلاتنبرج طفشوه وتوفيق السيد جابوه وإبراهيم نور الدين عينوه. عشان إيه؟ عشان الاحتواء. للزمالك يحتووه ويفرفشوه وينقذوه ويرقصوه ويدلعوه ويهشكوه. ما هو النادي المدلل، ننس عين أمه وأبوه. الزناطير، نادي زناطير البلد، حاجة فجر تحكيمي من النوع المعتبر. حاجة كده يعني تقول بتلو لما تروح عند الجزار لا قدر الله وتقول أنا عايز حتة موزة بتلو كندوز، حاجة كده بترم العظم. هو ده الحكم، ده الحكم الاحتوائي رقم واحد. عينوه وجابوه وشغال في السكة الحديد، وعم كامل الحاج كامل شغال، الله ينور. ده كله بيزق يا جماعة، كله بيزق. واحذروا ما حدث في السنتين اللي فاتوا، احذروا. وهذا الكلام لإدارة النادي الأهلي. إدارة النادي الأهلي لازم تفوق. مش هنسيب الموضوع، ما تسيبوش الموضوع يعدي كده. نقول مباراة وتعدي، ما هتيجي اللي وراها برضه. هيجيبوا لنا محمد عادل وهيجيبوا لنا البنا وهيجيبوا لنا الغندور. لسه مين واسمه ايه، وليد عبد الرازق وغيره. منظومة تحكيم فاسدة بمعنى الكلمة. منظومة تحكيم فاسدة بمعنى الكلمة. المباراة يعني ضربة جزاء بنالتي بالفلاحة كده، بنالتي لسموحة لحسام حسن من محمد عبد الشافي. مليون في المية. بس ابراهيم نور الدين يمكن راعى سن محمد عبد الشافي. ما تقول لنا يا عم انت راعيت سنه انه الراجل طيب ومحترم وما بعليش صوته وسنه كبر بقى خلاص. الراجل العجوز اللي قاعد في الملعب معانا، ما المرحوم قده ولا اصغر منه بشويه. انت بتراعي ظروف الناس على حساب على حساب ناس. على عينه وعلى راسنا محمد عبد الشافي، راجل محترم، هو المحترم الوحيد اللي في نادي الزمالك. على عينه، بس تدي الناس حقها. وتروح في الناحيه التانيه يا راجل وتحسب ضربه بنالتي ملوش اي 30 لازمه. لا عما يعني اقول لك ايه، ده انت اعمى البصر والبصير وما عندكش اي ضمير ولا ذره من الضمير. ما فيش فيها لمسه يد خالص خالص. تحسبها ويا دوب رحت للفر صد رد وجيت حسبتها ضربه جزاء. اقسم بالله وعزه جلال الله واللي خلق الخلق زي ما بيقولوا، انا قلت ان ضربه جزاء تطلع بره، رغم ان زيزو اللي داخل عليه، بس انا قلت هتطلع بره. ربك موجود يا ظالم، ربك موجود. ما بيرضاش بالظلم، ما بيرضاش بالظلم ابدا. وطلعت بره. النتيجه طلعت 3-1. بس يا اخي، يا اخي ما بلاش يعني. الزنطور الكبير شايب العيب عمال يقول لنا سحر وشعوذه وسيد عبد الحميد جايب وبيرموا ميه صفراء وميه حمراء وميه مش عارف ايه موف. خلاص انت النهارده الشيخ المغربي ما جاش. الشيخ المغربي ما جاش، جالكوا الشيخ المصري الشيخ ابراهيم نور الدين. فك السحر بتاع الزمالك. انت مرضي كده، انت كده تمام. ما فيش لا شبك مقفول ولا سيد عبد الحفيظ ولا تجيب السيره النهارده الشيخ المغربي الشيخ المصري ابراهيم نور الدين فكر لكم السحر والشحوذه وقال لك ما ولا يهمك. انا بعفاريتي هشقلب لك الدنيا. وابتداها من اولها.
ابتداها شغله الغير يعني هقول ايه، معدوم الضمير، بس يكفيه معدوم الضمير. وانا شفت له فيديوهات العيال منزلها الاهلاويه، كان بيحكم بره في ماتش بره، كان علقه موت، اقسم بالله انا فرحت فيه فرحه، كان علقه موت. بس هنا غلط، احمد سامي كان لازم يعترض، واللاعيبه لازم تعترض، ما تسيبوش الدنيا كده، لا، ده انذار قوي لاداره النادي الاهلي. لازم تاخدوا بالكم، يعني بيانات مش عايزين بيانات، لازم واقفه. ما هنجيب مين؟ هتجيب مين من التحكيم؟ ما فيش حد، كله تبع ننوس عين امه وابوه. هنجيب حد هيجي؟ وليد عبد الرازق عمل قبل كده، والغندور عمل قبل كده، والبن، يعني ما فيش منظومه حكام فاسده، وهي هتعمل مشاكل كتير. فيا اما بقى تقف وقفه قويه وشديده، اي تجاوز او اي تلاعب في اي نتيجه، وتجيب حكام اجانب. ده الحل الوحيد قدام الاهلي، حكام اجانب. ادفع عشان ايه؟ تاخد حقك. هنا مش هتاخد حقك، وهياخدوا منك يعطوا للتاني. مفيش ضمير، ما فيش ضمير، لا مله ولا ضمير ولا اي حاجه. هتاخد منين؟ يبقى تجيب حكام اجانب وتقف لهم على الواحد، لا دي كذا، لا دي كذا. والفريق اللي يحصل له كده لازم يتكلم، مش الاهلي بقى يقعد يحامي عن ولا يقف في وش ان لجنه الحكام عشان خاطر سموحه او خاطر الاتحاد او خاطر الاسماعيلي او لا. لا، اي نادي يحصل له اي حاجه زي كده لازم يروح على لجنه الحكام ويتكلم وينطق، لان كده لا مش هتعدي، مش هتعدي. بالنسبه للاهلي حكام اجانب تضمن. اتغلبنا بحكام اجانب ماشي، جبنا الثلاث نقط بالحكام الاجانب ماشي، اتعادلنا ماشي، لا الحكام الاجانب لا يعرف ابيض ولا اصفر ولا احمر. ده الحل الوحيد. فهو النهارده ابراهيم من نور الدين عمل الواجب مع الحاج كامل، الحمد لله، الحمد لله. الراجل شغال في السكه الحديد، يعني انتوا تخيلوا يعني هيعمل ايه. بالنسبه ل... اللي حصل في تركيا وسوريا، بنعزي شعب سوريا وشعب تركيا، وبنترحم على كل الضحايا اللي ماتوا في الزلزال، وندعي ربنا سبحانه وتعالى بالشفاء العاجل لكل المصابين. ربنا يكون في عونهم، وندعي لهم جميعا ربنا يرحمهم في البرد، ويرحم الأطفال والشيوخ والنساء والكبار والصغار. الجو فظيع والمناظر وحشة، وقدر يعني دي إرادة ربنا سبحانه وتعالى، إرادة ربنا في ثانية، في جزء من الثانية بتنتهي كل حاجة. يعني اتعظوا بقى الحكام والدنيا وغير الحكام، الدنيا ملهاش أمان أبدا، والكورة ملهاش كبير أبدا. يمكن في تركيا النشاط الرياضي هيقف فترة طويلة. طب ما احنا عندنا التريزيجيه يا جماعة هناك، ما نجيبه، نفكر ان احنا نجيبه ونشتغل عليه صح. تريزيجيه لاعب محترم وقوي وابن الاهلي، اكيد هيبقى في وقفه بقى هناك في ما فيش، الدنيا مش متظبطه هناك في تركيا، نجيبه. وموليكا لو في تركيا نجيبه يشتغلوا عليه من الوقت، يجوا على الصيف باذن الله، لسه 3 4 شهور عن الصيف، ويجوا يشتغلوا. دي وجهه نظر شخصيه مني انا، وجهه نظر فقط من ابو الكباتن. هنقول ايه ونعيد ايه؟ ما مش عايز اطول عليكم. بقول لكم ان الاهلي نعمه كبيره ورزق كبير، ربنا يزيدها نعمه ويحفظها العلي القدير. وفي النهايه بقول لكم اسعد الله مساءكم، ومع الف سلامه.